9 بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: في محاولة لمنع تفشي وباء كورونا، تونس تعلن فرض حظر التجول في كامل أرجاء البلاد بدءا من اليوم. ومصر تعلن حالة طوارئ صحية في 3 محافظات بعد ارتفاع عدد الإصابات إلى نحو 196 حالة. الحكومتان الأمريكية والبريطانية تعلنان عن حزم مالية ضخمة لمساعدة اقتصادهما على تجاوز الآثار السلبية لوباء كورونا. الفلبين تلغي الحظر المفروض على جميع الرحلات الدولية بعد مناشدة السياح الأجانب بالسماح لهم بالعودة إلى بلادهم. صندوق النقد الدولي يرفض طلبا لفنزويلا بمنحها قرضا بقيمة 5 مليارات دولار لمواجهة وباء كورونا. التاسعة بتوقيت غرينتش. نشرة الأخبار من BBC وفيها: في محاولة لمنع تفشي وباء كورونا، تونس تعلن فرض حظر التجول في كامل أرجاء البلاد بدءا من اليوم. ومصر تعلن حالة طوارئ صحية في 3 محافظات بعد ارتفاع عدد الإصابات إلى نحو 196 حالة. الحكومتان الأمريكية والبريطانية تعلنان عن حزم مالية ضخمة لمساعدة اقتصادهما على تجاوز الآثار السلبية لوباء كورونا. الفلبين تلغي الحظر المفروض على جميع الرحلات الدولية بعد مناشدة السياح الأجانب بالسماح لهم بالعودة إلى بلادهم. صندوق النقد الدولي يرفض طلبا لفنزويلا بمنحها قرضا بقيمة 5 مليارات دولار لمواجهة وباء كورونا.